بتحبي كثير تلعبي رياضة وتعملي اليوغا، يعني تاخذي وقتك بالموضوع، بس كيف بتلحقي؟ الحقيقة أنا بحب الرياضة وبحب اليوغا، وبحس إنه جزء من ال lifestyle تبعي هو إنه حافظ على صحتي، حافظ على رشاقة جسمي، مو من شان النحف انحف أو اسمن، يعني هذا بالنسبة لإلي بآخر القائمة. بهمني إنه حافظ على لياقتي، حافظ على نعمة الصحة اللي رب العالمين عطاني إياها. فبتلاقيني حريصة جدا إنه طول الوقت أكل صحي، يعني حتى بحب شارك هذا الشيء مع العالم، الشغلات اللي بتفيدني ويلي نفعتني بحب حتى متابعيني يستفادوا من الشيء اللي أنا استفدت منه. فبحب يوغا، تنس، بحب مرات from time to time بعمل boxing، بتقوي ال arms، بس يعني بحسها شوي manly، يعني masculine اكثر، بس تعطيكي ثقة يمكن. هي مشان تعمل toning للايدين.